السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحلام. بشارككم اليوم طريقتي في تحضير كيكة الدخن بدون تمر. كيكة صافية عبارة عن دخن ودقيق. هذه الكيكة من ألذ الكيكات وأسهلها تحضيرا، لها طعم مميز وريحة مميزة وما ينمل من أكلها خالص. إن شاء الله الفيديو يعجبكم وتجربوا الطريقة. بستنى آراءكم بالتعليقات وما تنسوش تضغطوا على لايك، وإذا كنتم أول مرة تشوفوني اشتركوا بالقناة ويلا مع بعض نشوف الطريقة. وزي ما قلت لكم الطريقة سريعة جدا وسهلة، كله بجك الخلاط. بحط 3 بيضات، ملعقة صغيرة من الهيل المطحون، نص ملعقة صغيرة من الملح، نص كوب من السكر، نص كوب من الزيت، كوب من الماء، 3 ملاعق طعام من الحليب البودر. وبخلط الجميع مع بعض لمدة دقيقة، وبهذه الأثناء أنا بفتح الفرن أخليه يسخن. الآن بصب الخليط في بولة، بحط كوب ونص من طحين الدخن، ومبدئيا كوب من الدقيق، ملعقة طعام من البيكنج باودر، وبالمضرب اليدوي بخلط الجميع مع بعض. ومعايا نص كوب دقيق بضيف منه بالتدريج. هنا بضيف ربع كوب، وبشوف لو لسه الخليط يحتاج بزيد دقيق، ما يحتاج خلاص. أنا هنا شفته خلاص تمام، ما عاد يحتاج إضافة دقيق. بيكون في معايا صينية قطرها 32 سنتي بدهنها بالسمن ورشة من الدقيق، وبصب خليط الكيكة. ويستحسن تستخدموا صينية قطرها كبير، لأنه كيكة الدخن مش حلو تكون مرتفعة زيادة. يعني صينية بهذا الحجم ممتازة جدا لهذا المقدار. خلاص الآن بعد ما سويت السطح، رشة من السمسم البلدي، استخدموا أي سمسم، ورشة من حبة البركة أو الحبة السوداء. وبدخل الصينية الفرن بالرف الوسط. أول ما تبدأ تحمر أو تشقر من الأطراف بطفي تحت وافتح فوق لين ما تاخد هذا اللون الحلو. خلاص بطلعها من التنور وبخليها تبرد تماما. ما شاء الله كانت ريحة الدخن مليانة البيت. الآن بقطعها بعد ما بردت، يعني ما بردت تماما كالعادة، أنا أستعجل. وهذا شكلها. الكيكة هذه قمة في الروعة، طعمها حلو زي ما قلت لكم وريحتها كمان. ممكن تستبدلوا السكر بالتمر عشان تكون صحية، يعني على حسب الرغبة. إن شاء الله عجبتكم الطريقة. بستنى آراءكم بالتعليقات، وما تنسوش تضغطوا على لايك. اضغطوا على لايك عشان تدعموني واكتبوا تعليق. وإذا كنتم أول مرة تشوفوني اشتركوا بالقناة ونوروني. نلتقي فيديو آخر إن شاء الله، ومع السلامة.